3000 درهم، عرف دابا بين حقيقته على 3000 درهم فرتك جوقته، فهمتيني؟ على 3000 درهم تفرتك الجوقه كلها. وخالتي قالت له خالتي دابا هي جايبه النكافات مفاهمه معاهم ولا رش خالتي قالت هي مفاهمه معاهم، الله اعلم واش مفاهمه باش يقسموا تقسمها معاهم، واش الله اعلم مفاهمه مع الفاسيه. حنا خدامين، حنا كنصليو على النبي، اش فهمتي؟ فاهمه انت فهمتي؟ سهلة اجي هذا هو اللي فرتك جوقته 3000 درهم، اللي تفرتك الجوقه ديالو ب 3000 درهم، كون كراه دابا يعطيه 7000 درهم غترجع، اش فهمتيني؟ صافي دابا c'est trop tard مشات عليه، ضربو train بلا train ولا سايقو train على 3000 درهم طلعت المراة. والفيلم كامل نايض على 3000 درهم اللي نايض عليه هذا الفيلم كامل، وهاد الجوقه كاملة وهاد الشوهه اللي في تيك توك كاملة 3000 درهم maxi، فهمتيني؟ هذا هو مسخوط الوالد. فرقوها انتم وال groupe؟ فرقوها طبعا حنا وال groupe والناس اللي خدامين، حيت من كتحط شي حاجة صحيحه مهوره كتاخذ كل واحد كياخذ الباي ديالو، كل واحد كياخذ نسبه، ماشي كياخذوها. قال لها مشات جات امو العروسة ما عرفت دوات مع النقافه الله اعلم شنو قالت لها، هو يقول لها لا هذوك الفلوس انا رزقي هذوك غناخذهم انا، وهي كتقول ليه شاف، وبدات تتغوت عليه وبداو يبكاو وتناديب والناس يتنادبوا والناس كيتفرجوا وعائلات، ما نقولش لك هو عنده عائلته classe، ماشي زعما شي ماشي تا هو عائلته، اش فهمتي؟ عائلته classe يعني ماشي شي حاجة اللي نقول لك، ولكن هما بان لهم الجوع ديالو على قبل 3000 درهم غيبدا يتحاسب معاهم، وهي تنوض قالت لي بنتي غادا في الخراب المبين، فهمتي؟ هذا هو ولات فيه الجطه ولات السينما. ما لاحظتيش واحد ال live كان طالع معاه فيه ملي كانوا غادي المازاكون، قال لها سدي ال live ديالك انا غنحل ال live ديالي. صافي هو صافي هادشي اللي بغا الشهرة وبغى داخل على شهره، هو داخل على شهره، داخل على شهره بغا. وتا الستوريات شنو دار لها عليهم اللي لاحت الستوريات ديال الشاب. يعني.